Hello les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. راني فرحانه بزاف باش ندير لكم هاد لا فيديو هادي. سي اون فيديو اللي كنت متشوقه ندير حيت فريمون تفرجت فيها اي يوتيوبر ان فيت كيديرها كنمشي نشوفها باسكو جي ادوري هاد لو جور دو فيديو. مالوغوزمون قلبت وما لقيت حتى شي يوتيوبرز مغربيه دارتها، قلت بوركو با نبدا بها انا نديرها. جيسبر هاد لو كونسيبت هذا يعجبكم. كيما شفتوا في لو تيتر غادي نشوفوا vos préjugés sur moi. Je vous ai posé une question sur Instagram il y a une semaine. قلت لكم اشنا هما les préjugés ديالكم عليا vu que vous ne me connaissez pas personnellement, كتشوفوني غير à travers la caméra في les stories Instagram etc. mais des fois يكونوا هنا دي بريجوجي كنقولوا قدرت البنت دايره بحال هكذا ولا سمعنا عليه هكذا ولا سمعنا عليه هكذا. دوكو انا اصلا جيتي تري انثوزياست ا سيت ايدي لا دو فير هاد لا فيديو هادي، كنت فريمون باغا نعرف شنو هما فو بريجوجي ودابا جو لي بارطاج افيك فو. جيسبر هاد لا فيديو تعجبكم. سي سي الكا كوم توجور نيزيتي با دو مي ليسي دي بيتي بوس بلو، شجعوني باللايكات ديالكم وتابوناو للقناه ديالي الا مازال ما اشتركتوش ليها. اي اوسي جو بونس كو لاحظتوا بلي لو كادر ديال مي فيديو تبدل حيتاش جو سوي شي موا في الدار ديالي وما شومبر فات عاد جبت الرحيل ديالي من نيس. دوكو عاد قديتها بحال شريتها افونتير، داكشي علاش نيت كنت غابره شويه sur انستغرام هاد الايامات باسكو فريمون عاد جا الرحيل عاد راك عرفتو دوك الروينات الرحيل اكسترا وعاد جو ديكور ما شومبر. دابا الحمد لله لا شومبر اي اوكي تيرميني. اي سي ان روم تور صراحه كنفكر ندير لكم ان روم تور حيت بزاف د الحوايج عاد شريتهم تقدروا مازال تلقاوهم او ماغازان. كاين دي تروك جبتهم معايا نقدر نعطيكم هكا دي كونسي في لا ديكو اكسيتيرا كومون اوبتيميزي ليسباس في اون شومبر. انايا ما شومبر صغيره ولكن قديت فريمون ندير فيها بليزيور اسباس، ان اسباس بيرو، ان اسباس لي، ان بيتي اسباس بحال بتي كانابي هنايا. مهم سي سا فوز انتريس نيزيتي با مي دير ان كومونتير نوريكم لا شومبر ديالي كيفاش دايره ونعطيكم هكا دي بتي كونسي. سينو بالك من بلا بلا وندوز نيشان فو بريجوجي. انا زو تليفون داك النهار قلت لكم في انستغرام شنو هما فو بريجوجي وصراحه كاين دي تروك صدمتوني فيهم حيتاش بصح كاينين وما كاينش كيتحبب لي الناس تيلمون. مهم بغيت نتوما تشوفوا. الوغ اول بريجوجي اللي عندي هنايا هي صريحه وما كاينش النفاق احسن صفه. الوغ سي فري كو انايا جو سوي تري فرانش و دي فوا ميم كيجبد لي المشاكل مع الناس باسكو ما كنعرفش نخبي. فاش كضرني شي حاجه ديجا واخا نحاول نخبيها كتبان فيا، كتبان بلي راني مانيش مزيانه، كتبان بلي جو سوي با بيان وما كنحملش حاجه سميتها النفاق. جو ديتيست اي جو نسي با لو فير. كون يا كلكان كو جو نيم با كنبين ليه بلي راني جو نو نيم با، بلي راني ما عنديش معاه ما عنديش مع داك الصباغه وبلي هذا صراحه جو تروف كو سا نو سير ا ريان. وداكشي علاش انايا غادي تشوفوا بلي مون سيركل دامي لي تري ريستران وبزاف من الكومونيت كانوا يمو فوزي ان فيت لا يم فوزي لا ريمارك يقولوا لي نهيلا ما عمرك كنشوفوك مع صحابك، ما عمرك وليتينا تي زامي اكسترا باسكو ديجا مي زامي قلال بزاف وما كاينينش لا ميم فيل ديالي. راكم عارفين كاينين في وجده، عندي كالكوزان اوسي في مراكش مي فريمون قلالين بزاف اي فوالا. داكشي علاش انايا فشي حاجه شي واحد كيدير لي شي حاجه بدا خايبه كنجي كاش وكنقلب عليه 6 سعود. Et voilà, c'est vrai, je suis effectivement صريحة وما عنديش مع النفاق. Deuxième préjugé c'est naïve. Alors naïve, j'étais naïve autrefois, كنت vraiment دغيا تتدار بيا، كانوا فريمون عرفتي داك البهلوله اللي ديما جونتي افيك تو الموند، ديما كتعطي وكيجيو يقلبوها لها ils lui font à l'envers ديما هكا. Donc en ce qui concerne la naïveté j'essaie de m'améliorer. Troisième préjugé عاوتاني naïve et timide un petit peu, trop calme. Alors pas du tout. فاش كنت صغيره quand je dis صغيره c'est فاش كنت في الكوليج في الليسي j'étais très timide et très كي نقولك renfermée sur moi-même. ما كنهضرش بزاف، ما كنمشيش vers les gens، j'étais pas très sociable. كان اللي قال لي شي كلمه خايبه في المدرسه كنجلس نبكي عليها، كنمرض عليها، j'étais très sensible très timide etc. mais الحاجه اللي خلاتني فريمون كي نقولك جو مو retrouve جو نحسن الوضعيه ديالي هي فاش كنت في الباك وفي سيزيام كنت بديت كندير سكون ابل لي ديبا في المدرسه ديالنا. اي سي فريمون سكي ما بيرمي دو نخرج للناس. انا جو سوي اون بيرسون qui adore avoir les feux sur elle, qui adore être هكا باغ اكزومبل نوقف sur une scène يكونوا des milliers de personnes وجلس نهضر ولا نغني ولا ندير شي حاجه ولا j'adore être sous les feux des projecteurs. j'adore ne pas passer c'est un trait de caractère. عزيز عليا نمشي دابا ولا عزيز عليا بزاف نمشي vers les gens. اي واحد كيكون كنمشي نهضر معاه كنضحك معاه. شحال مره كنتلاقى avec des abonnés كتشوفوني كنقول لكم لا ما كاس عليك تحشموا هذا j'adore ça.
دونك فريمون لا نايفتي كانت مي ما بقاتش، وتا لا تيميديتي الحمد لله ما بقاش. و اونيتمون لا تيميديتي ما خصكمش تكونوا تيميد، باسكو اخيب حاجه والحاجه اللي تقدر فريمون تخرج لكم بزاف تاع لي سيتوياسيون هي لا تيميديتي. و سي فوز اهم حاجه في الحياه هي لا كونفيونس ان سوا، فو افوار كونفيونس ان سوا باش نقدروا نزيدوا للقدام. اذا شحال مره لا تيميديتي تقدر تخرج علينا. وسي فولي اون فيديو سور سا كنفكر كاع نديرها انا ومهدي، اون فيديو سور لا كونفيونس ان سوا، سور ليستيم دو سوا اكسيتيرا، باسكو فريمون شي حاجه اللي مهمه بزاف. وانا دوبي كو جو شونجي، دوبي كو تعلمت ان فات نثيق في راسي وتعلمت نثيق في القدرات ديالي باش نقدر نعطي تبدلات حياتي كامله وعرام ديال لي زوبورتونيتي تحلوا ليا. ودايوغ كون كنت باقا تيميد ما عمرني ندير لاشين هادي وما عمركم تكونوا كتشوفوا هاد لا فيديو. الوغ بلاك لونا كتقول لينا سوسيال اي تا غراف كونفيونس ان توا، اي فريمون بلاك لونا جبتيها هي هذيك. سي سكو جو ديزي دابا نيت، جو سوي تري سوسيال، جادور لي جون، جادور افوار دي ريلاسيون، يكون نهضر مع هذا ونهضر مع هذا، با فورسيمون لاميتي باسكو جو ندون با مون اميتي مالوغوزمون فاسيلمون حيت جي يو بوكو دو ديسيبسيون، مي جادور اتر انتوري تما العائله. J'adore تكون الدار عامرة، الهراج، et oui je suis comme ça, où j'ai ماشي grave confiance en moi parce que حشومة mais quand même ولات عندي une confiance en moi assez haute. Ce n'est pas de la prétention parce que كاين الناس يقولوا هاي هادي عاجبها راسها، pas du tout. غير الواحد خاصو يكون كيبغي راسو وكيثق في راسو، كيثق في القدرات ديالو باش يقدر يزيد لقدام، وباش الا شي واحد حاول يدير ليه ان بيك ولا حاول يهبطو ديك لا كونفيونس ان سو تزيد تطلع، سي تو. Alors Berada 1892 غنحاول نقول السميات. قالت لي tu es belle et super gentille, merci حبيبه. J'adore ton couple mais tu réponds pas aux messages. Alors بالعكس je réponds aux messages, je réponds tout le temps aux messages. غير des fois sur Instagram كاينين des conversations كيتمسحوا comme ça, je ne sais pas pourquoi. كنحاول vraiment je réponds au maximum، بزاف ديال الناس يقدروا كاع يتيمونيو على هادشي. غير des fois كتصيفط لي شي بنت en commentaire بونجور راك عارفه كتبت لك ان ميساج وما عمرك جاوبتيني، صافي بلوز او موان انا كنتسنى الجواب ديالك. فاش كندخل عند البنت لا كونفرسيون كنلقاها خاويه وكنصيفط لها لو سكرين كنقول لها شوفي حبيبه هانتي شوفي راه فريمون جي اوكان ميساج دو ريسو دو تا بار. دونك الا شفتوني فريمون بزاف الوقت عندي انايا الوغ اون موين دو اون سيمين باش نجاوب الواحد. الا فات اون سيمين مازال ما جاوبتوش ريلونسي موا كوم سا نعاود نشوف لو ميساج. il 711 قالت ليا ظريفه قلبك كبير وبوسوز. او je suis une grande bosseuse, c'est vrai. من ديما ملي كنت صغيره وانا جو لاشو rien, j'ai une âme ماشي دو باتونت مي فريمون فاش كنبغي الحاجه كنبقى حتى كنجيبها. شويه راسي قاصح، انا فريمون راسي قاصح شويه بزاف، وديما كنبغي نكون جي ريزون، وديما كنبغي الحاجه اللي بغيتها كنوصل ليها. سكي مو بوس ا بوسي انورميمون كو سوا في القرايه في هادشي تاع يوتيوب في لا في ان جينيرال. جو نلاش ريان الحمد لله. و جو بونس كو هادشي تيرجع اوسي ليدوكاسيون باسكو انا مي بارون دوبي توت بيتيت كانوا ديما كيشجعوني في اي حاجه كنبغيها، كيقولوا لي لا تو بو لا تو بو. خاص غير زعما اي حاجه تقدري تبغي توصلي لها، اي حاجه تبغيها في الفيوتشر راه غادي توصلي لها. خاص غير لا بيرسيفيرونس، خاص يكون الواحد باغي. الا كنتي باغي راك غادي توصل. و جو بونس هاد لو تريت كاركتير ديالي وهاد لو فيت انني جو سوي اون غراند بوسوز جاي اوسي من ليدوكاسيون ديال مي بارون. الوغ شانا كتقول ليا تي اون في ا بابا. الوغ هي ما عرفتش شنو قصدتي من اون في ا بابا، مي اون بو دير كو وي حيتاش انا عندي اون سونسيبيليتي كبيره لبابا. تقدر تقول لي غير شي حاجه على بابا مدمكي هي بوحدي. وعندي جيم ان امور فو مون بير، ما مير اوسي بيان سور، و جو سي كي ريغارد سيت فيديو لا. ولكن فريمون نقدروا نقولوا جو سوي اون في ا بابا باسكو ديما بابا دونك وي. سير مو اوسي قالت لي معيقه بزاف. الوغ en fait رجع بزاف هذه ديال المعيقه و تري سوبرفيسيال في لي كومونتير، en fait ماشي في لي كومونتير، في لي ميساج لي هذا. وفي الاول فاش جي فيو هاد لي ميساج هادو جيتي شوكي حيتاش كنقول بالعكس انا مطلوقه بزاف مي فيديو كونتريرمون بزاف ديال لي يوتيوبرز ما كنتصناش لا اون كاميرا سور يوتيوب لا في لي ستوري سور انستغرام. وصراحه بقى فيا الحال في الاول كنقول ما عرفتش علاش بنت لهم معياقه، ما عرفتش بنت لهم هكا سوبرفيسيال با دو تو، انا هكا مطلوقه مهوره اكسترا. فاش بديت كنفكر خديت ان بو دو ريكول سور لا سيتوياسيون جي تروفي كو سيتي تو افي نورمال انني نجيكم معياقه و en soi-disant superficielle. Pourquoi? Parce que de 1 je suis une youtubeuse beauté.
دونك ماشي شي وحده اللي كدير لومو اللي كتشوفوها سور كاع الصفات كتشوفوني ديما بيان ماكيي بيان ابريتي كنهضر لكم على كيك شوز كي لو ميك اب سي سوبرفيسيال شي حاجه اللي كتزيدوها كنبان لكم كنتهلا في راسي كندير سا جو سوي كوكيت كاع هادشي il tend vers quelqu'un de superficiel ولا معياق اللي كيعيق على الناس زعما مي pas du tout. Je suis juste une personne qui est très spontanée. ونقدر كاع دي فوا نقول دي تروك نبان الناس راني كنعيق عليهم alors que pas du tout. alors que انا غير je suis très spontanée. Je suis une personne اللي ما كتعرفش وكنحاول والله حتى كنحاول دي فوا مي ما كنعرفش نوزن كلامي. فريمون داكشي اللي عندي هنا واللي عندي هنايا كيخرج بوحدو واخا كنحاول دي فوا زعما ندير داك لا في ثابته اللي ما كتهضرش بزاف لي مي جو بو با سي كيك شوز ما كنعرفش نتصنع ما ابدا ما كنعرفش و فوالا مي فريمون راني ما معيقاش با دو تو. الوغ شروق صبري قالت لي فريمون ان تروك ضحكني قالت لي كتباني غليظه الوغ كو سي با لو كا. الوغ يقدر كنبان غليظه جو سي با حيت واقيلا وجهي داير مي سي فري واحد الوقيته كنت نيت بصح غليظه. دابا j'essaie de perdre un peu de poids parce que فاش كنت مشيت للنيس واحد الوقيته كنت جافي ترافاي شي ماكدو و جافي جو ميتي ديليسي كنت كناكل غير ماكدو كنت ليل ونهار ماكدو باسكو كنت كنخدم وكان عندي فريمون داك لو ستريس وكناكل غير سور بلاص ونيت كنقول جو في ايكونوميزي د لارجون اي تو وما نقول لكمش حاجه غروسي وعرفتي كنت فريمون هكا كيسفي فيدا وتنفخت وغلاضيت. Depuis j'essaie de perdre du poids, je fais le yo-yo كنهبط وننزل هاد الايامات en fait حاولت نبدل الفيت انستغرام ديالي وكنحط بلوس دي فوتو en extérieur de quelqu'un اللي كيصورني و vous avez toutes remarqué que ضعفت. alors oui c'est vrai que ضعفت déjà حيتاش j'ai fait un petit rééquilibrage alimentaire mais عاد هاد السيمانه هادي عاد j'ai commencé le sport ان شاء الله نزيد نعرف اكثر من هكا. دابا ما غاديش نقول لكم شحال فيا من كيلو مي انا دابا كنطمح لواحد 50 كيلو ما بقاليش بزاف باش نوصل ليها مي 50 كيلو جو بونس غادي تكون نيكل. مي راه بصح لا تو نا با طور كنت غليظه بزاف دابا عاد وليت كنبرقق باش تحب لك دوختك. اي ام ال 11 كوكو حبيبه قالت لك كتباني دلوعه. الوغ سي فري انا واحد البنت اللي مفشه ماشي مفشه داك الفشوش الخايب غير انا الحمد لله جي يو دي بارون كي مون ايمي تيلمون فور كو ما كانوش كيقدوا يخصوني في شي حاجه والحمد لله كبرت في واحد لو ميليو اللي اسي ما غاديش نقول جو سوي ريش ولا دايوغ غادي نرجع ليها من بعد مي الحمد لله مي بارون لقيتهم ديما معاونيني ديما دايرين بيا الحاجه اللي خصاتني الحمد لله وكنحمد سيدي ربي ديما ونشكروا على هاد النعمه هادي كنلقاها. مي بارون مساكن تيتقاتلوا باش لا انا لا خواتاتي باش يوفروا لينا كاع داكشي اللي غيخصنا و اونيتمون جادور الواحد اللي يدلعني و انا كندلع انا دلوعه وكندلع الناس. باغ اكزومبل دابا مون ماري جادور فاش كيدلعني و جي بوزوان ديال شي واحد يدلعني و انا كندلعو اون روتور. دونك فوالا ماشي مفشه غير فوالا جو بونس راكم فهمتو ناري عرفتي راه كي والو هاد لا فيديو هادي غادي باش روتورني كونتر مو غتوليو شحال لكم انا جو سوي اون في كاتاستروفيك. الوغ ايام مينو قالت ليا كيوت وصريحه وكتضحكي لاف يو تو وصراحه كنضحك بزاف كنضحك ديما فمي محلول حتى لهنا ديما كنضحك ديما راسقه ليا الحمد لله وديما كنضحك قليل فاش تلقاوني معبسه. اي اس ار اش 1 قالت لي ظريفه حنينه حساسه كيعجبني نتفرج فيك نشوف لي ستوري ديالك كيزوينه ما شاء الله عليك. ميرسي حبيبه سي تري جونتي. الوغ حنينه وظريفه جو بونس كو كتبان وحساسه. جو سوي اون بيرسون كي تري سنسيبل و تري ايموتيف. فاش كنفرح بزاف فاش كون جو سوي تريست جو سوي فريمون تريست بزاف جو سوي او بافون. فاش كنتعصب بزاف شي بقى فيا الحال كيبقى فيا. المهم انايا مانيش لو جوست ميليو ديما عندي ليكستريم. جيساي و جو ترافاي توجور سور موا ميم parce qu'on n'est jamais parfait ou je travaille toujours sur moi-même ou ديما je me dis خصني نحسن هادشي خصني جو دوا كونتونير مي ايموسيون ما نبقاش اشاك فوا نتعصب بزاف اكسيتيرا. الحمد لله جو ريوسي ا الفير. باغ اكزومبل كنكون في الخدمه افيك دي بيرسون انكونيو ولا نقدر نتعصب صافي نسكت نمشي للدار ونبرد غدايزي مي فوالا جو سوي اون بيرسون تري حساسه بزاف. Alors, Changing Life Coach de Galia, une fille ouverte d'esprit qui comprend les autres sans les juger, prête à tout pour faire plaisir à ses proches. Et c'est vrai. انا الحمد لله كما قلت لكم غادي نعاود نرجع ليدوكاسيون باسكو سي فريمون كيك شوز لي مهمه و جو بونس كو ليدوكاسيون كتلعب دور كبير في هذا لو كوتي هذا. انا جو سوي اون بيرسون اللي ان فيت كنامن بواحد الحاجه سي كل واحد في هاد لا تير هادي عنده الحق يعيش حياته كيما بغا و بيرسون اون غران بيرسون ما عنده الحق انه يجوج شي واحد
de l'extérieur sans le connaître واخا يعرفوا il n'a pas le droit de le juger. علاش؟ parce que اش جابك انت لاشنو كيدير الاخر. ما تنفهمش باغ اكزومبل كاينين دي بيرسون مالوغوزمون المغاربه دايرين بحال هكا عزيزين عليهم الكريتيك كيبقاو نهار كامل كريتيكيو شو هادي كي لابسه شو هادي كي فاعله شو هادي كي ماكيه. دابا انا جو سور كو لو ماكياج هذا اللي انا دايره بزاف يفون لو كريتيكي اي هاي هادي شوفي كي دايره كي طعريجه اش داك الماكياج العروبي اش هذا ولكن جونفي دو دير هاد لي بيرسون وانت مالك زعما الا كان داك السيد ولا ديك السيده عاجبو راسو وعاجبو داكشي اللي داير هو في وجهو وانت ايه كما كيقولوا المصريين. Vraiment, donc c'est vrai, Anna, je suis une personne qui est très ouverte d'esprit, je ne juge absolument pas. Je suis très tolérante, que ce soit في داكشي تاع الدين ولا في هذا ولا في هذا ولا كاين بزاف ديال المواضيع اللي دي فوا كنكون جالسه avec des amis, genre c'est mes amis ولا حنا تقريبا كيكون عندنا نفس الطريقه ديال التفكير ولكن فاش كيتجبد واحد الموضوع اللي حساس فاش عندها علاقه بالدين ولا شي حاجه عندها علاقه بتو سكي دوك لي غي وداكشي ولا هذا كنبقى مصدومه كنقولوا مي كومون فو بوفي تفكروا هكا وكومون فو بوفي دير هاد الهضره هادي باسكو حشومه. الا باغ اكزومبل داك السيد بغى يرد راسو هكداك وبغى يخرج هكداك بس سي زافير بينو وبين اللي خلقو وانت مالك بوركوا غتشوهو وبوركوا غادي دير ليه هكا وبوركوا غادي تهضر عليه هكا. ومالوغوزمون 90% المغاربه pour ne pas dire oui انا صراحه j'ai pas parlé pour les autres pays ولكن 90% المغاربه مالوغوزمون دايرين بحال هكا. il faut arrêter de juger les personnes, il faut arrêter d'avoir ما عرفتش كيفاش نقول d'avoir ديك تفو كي داير هذا باسكو ما داخلش في لي نورم. Voilà, c'est vrai, je suis une personne qui est très ouverte d'esprit ou qui m'a dit je comprends les autres à l'âge parce que je me mets à leur place. Ou honnêtement, Anna aussi parce que par exemple le collège, oui le collège, quand j'avais emménagé, quand j'avais emménagé le Maroc ou quand j'avais intégré une nouvelle école, il y a mon école Iraqi et tout. Ou mes premières années de ma vu que ma كنت كندخل soi-disant dans les normes ديك الجديده القصيوره parce que je suis petite de taille اللي elle se maquille pas forcément حيت هما ديك الساعه كانوا كيتماكيو في الكوليج. انا mes parents ils étaient contre وصراحه انا كنقول الحمد لله اللي mes parents كانوا contre avec un peu de recul. كنت on m'a harcelé on m'embêtait كانوا كيضحكوا عليا pour rien. فاش كنجي نفكر كنقول ما كان علاش كانوا كيضحكوا ان فيت كنت عاديه نورمال جو فيفي ما في كنت كنقرا قرايتي كانوا ميم دي فوا كيضحكوا عليا باسكو جافي دو بون نوت والقرايه كيبداو يضحكوا عليا وديك الساعه كان كيطا فيا الحال وكنتقلق وكنبكي وكنتعقد وهذا مي بون كاع هادشي سا جوي ان رول الحمد لله بوزيتيف دون ما في حيت فريمون وليت جو مي على بلاص دي زوتر. جات ليا وحده نانيا 01 قالت لي فاش شفتك تشطحي في عرسك تصدمت كاع ما تزبان عليك ديك النشاط والتحيه. alors si je vous صاحبي pas parce que tu ne me connais pas trop انا j'adore السطيح j'adore الشعبي. انا صافي فريمون بغيتو ترشقوا عليا تلقوا لي الشعبي قولوا لي هنا نوضي تشطحي وصافي. وسورتو في مون مارياج راكم شفتو quelques petites séquences sur Instagram. C'était un jour exceptionnel, je me suis mariée avec l'homme que j'aime ou ديك الفرحة en fait elle m'a engloutie ou tellement elle m'a engloutie que مابقيتش حسيت براسي و je me suis éclatée. C'était notre soirée, on s'est bien amusé دوزناها واعرة و voilà. Oui انا vraiment شوطية. alors كولا 554 قالت ليا ما كتهبطيش المستوى ديال الناس واللي كيقول لك شي حاجه خايبه تتنخليه بغينا نعرفوا علاش. alors هذا ce n'est pas un préjugé mais je vais y répondre quand même. alors انا شي مرات فاش كلكان كيجبدني ولا il me critique ولا كيهضر فيا surtout quand c'est quelqu'un دابا انا جو يوتيوبرز كاين بزاف ديال لي يوتيوبرز دايرين بيا كاين اللي كنعرفهم كاين اللي ما كنعرفهمش كاين اللي كنعرفهم تيهضروا فيا وكاين اللي ما كنعرفهمش كوميم كيهضروا فيا و جو سوي سوجيت ا بزاف ديال لي كريتيك وبزاف ديال التخربيقات. بريف انا بيان ايفيدامون كتوصلني ديك الهضره وفاش كيوصلوها ليا مي زابوني و جو نو ريبليك با كيسحب لهم بلي جو ني با اون فور بيرسوناليتي هادشي اللي وصلني وبلي كنخاف وبلي alors que pas du tout. انا علاش غادي نهبط للمستوى ديال دوك الناس ونكون بحالهم باش نرضي une certaine population ولا une certaine فئه
اللي باغا غير تكريي لي زومبروي باش تكريي لو بوز باش يكون دو بيمون في هذا الميليو هذا. انا اللي هدر فيا سيدي ربي يخلصو، اللي قال عليا شي كذبه سيدي ربي يخلصو انا مسامحه ليه، اللي دار ليا شي حاجه خايبه انا كنطلب ليه غير الزوينه في حياته، اللي طلب ليا انني نطيح ولا انني ما نجاحش ولا انا كنطلب ليه النجاح وكنطلب ليه الفرحه وكنطلب ليه اي حاجه تمناها في حياته. انا جو نسوي با اون بيرسون ميشونت با دو تو، واخا و جو نسوي با كاع رونكونيير فريمون. يقدر وحده تهضر فيا وتبني اليوم غدا نتلاقى بها نمشي نسلم عليها وندير بحال حتى حاجه ما طرات. جو سوي كوم سا، كنقول سيدي ربي راه فوقنا كاملين وهو تيشوف والدنيا دواره والله يمهل ولا يهمل. دونك انا علاش غادي نمشي نتساب مع الناس ونطيح مستوى ونبان خايبه دوفون مي زابوني ونبان خايبه دوفون راسي بعدا باسكو انا جو نسوي با داك لو جور دو بيرسون. الا تبني شي واحد نقدر جو في ريبليكي بالعقل، نقدر غير جو في مو جوستيفيي فاش كتكون خاصني نجوستيفيا غير فيزافي دو مي زابوني با فيزافي دي بيرسون وصافي. مي ما غاديش نمشي نسب، ما عمركم غتشوفوني كنشتم في شي واحد كيبقى فيا الحال، كنتعصب ولكن انتيريورمون جامي دوفون لي جون. فوالا هادشي اللي كاين. انا جو سوي كوم سا. كاين اللي كياخدها خوف و مانك دو بيرسوناليتي وانا كنشوفها كوم كوا سي دو لا ساجيس، وخاص فريمون تكون مدواز وتكون بعقلك وتكون تري ماتور بور ريوسير ا سا باسكو سي تري فاسيل طلع لك القندوشيه وبدا تسب وتعاير وتغوت وبطاطي ودارت لي ونخلق لي زومبرو ونخلق الكذوب ونخلق هذا، ولكن سي تري ديفيسيل دو سو كونتونير وتبرد الدقه وتكون ساج وكالم وبعقلك وماتور. Donc voilà, c'était la fin de cette vidéo. Les préjugés تسالاو. J'espère ما تكونش طولت عليكم بزاف. J'ai vraiment essayé انني ناخذ les plus pertinentes. J'espère que la vidéo تكون عجبتكم. Si c'est le cas, comme toujours, n'hésitez pas de me laisser لايكات وقولوا لي en commentaire كيفاش جاكم لو فون وكيفاش جاكم الميك اب اللي درت. وإلا عجبكم هاد الميك اب هادي ما تنساوش تمشيو سور انستغرام، حيت سور انستغرام اللي هو هذا سيركو شاركوا ليه غادي تلقاو لو توتو ديال هاد لو لوك هذا. سي ان لوك اوتونال ايفرنال عجبني بزاف. دونك فوالا ما تنساوش لايك كومنت ابوناو ونتلاقاو très vite inchallah pour une nouvelle vidéo هنا sur ma chaîne. Je vous fais des énormes bisous. تهلاو في راسكم. باي.